بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فمع آيات من سورة النازعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى حكاية عن فرعون: فكذب وعصى، يعني كذب فرعون بالخبر وعصى أمر الله عز وجل، ثم أدبر يسعى، تولى ليجمع السحرة، وقد واعد موسى أن يلتقي معه وأن السحرة سوف يغلبونه، ولكن في النهاية صار الأمر بالعكس. فحشر فنادى، يعني أن فرعون جمع الناس، جمعهم وحذرهم من موسى، فقال أنا ربكم الأعلى. يعني هذا محاولة منه لإبطال ما جاء به موسى عليه الصلاة والسلام. قال: أنا إلهكم الأكبر ولا أحد فوقي. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، عاقبه الله عقابا شديدا فجعله عبرة لغيره. الآخرة يعني الدار الآخرة، والأولى يعني الدنيا، وذلك أن الله عاقبه في الدنيا بالغرق، وفي البرزخ بعد الغرق يعرض هو وقومه على النار صباح مساء كما أخبر الله عز وجل، وفي يوم القيامة يدخلون النار. قال تعالى: إن في ذلك لعبرة لمن يخشى، يعني في قصة فرعون وما حصل له من العقوبة بسبب كفره وتكذيبه موعظة، في ذلك موعظة وعبرة يفترض أن يعتبر منها قوم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عندما أرسل إليهم. قال تعالى: أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ يعني هو يستحسن أن يوقف عند قوله السماء. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ ثم بعد ذلك يقرأ القارئ بناها، يعني هنا بيان لعظمة السماء. وهذا الاستفهام أأنتم معناه التوبيخ والتقريع لهؤلاء الكفرة المنكرين للبعث، ومعناها: هل إعادتكم للبعث بعد الموت أشد وأعظم أم خلق السماء العظيمة الكبيرة؟ والجواب بالتأكيد خلق السماء أشد، فتكون النتيجة أن الذي خلق السماء على عظمها لن يعجز جل وعلا عن إعادتكم أحياء. قال تعالى: رفع سمكها فسواها، يعني جعلها مرتفعة وأكمل خلقها على أحسن صورة، وأغطش ليلها يعني أظلمه، أن الليل يكون مظلم والنهار يكون واضحا، وأخرج ضحاها يعني يكون النهار واضحا. قال تعالى: والأرض بعد ذلك دحاها، يعني بعدما خلق السماء دحى الأرض. ثم فسر الله دحو الأرض بقوله: أخرج منها ماءها ومرعاها، أي أخرج من الأرض الماء بما أودع فيها من العيون والأنهار والبحار التي يتبخر منها الماء ثم يتكون سحابا ثم يسوقه الله حيث يشاء ثم ينزل الله المطر. وقوله تعالى مرعاها يعني مرعى الأرض، وهذا يشمل العشب الصغير ويشمل الأشجار الكبيرة.
قال تعالى والجبال أرساها، يعني من ما يتبع دحو الأرض أن الجبال ثبتها الله في الأرض من أجل ألا تضطرب وألا تميل متاعا لكم ولأنعامكم. يعني الله جعل هذه المخلوقات للناس وللأنعام. والأنعام تطلق على يعني بهيمة الأنعام تطلق على الإبل والبقر والغنم، وهي أشهر حيوانات الناس وهي أنفعها، وإلا فإن الله عز وجل له المنة وله الفضل وله يعني وقد خلق أنعاما كثيرة معروفة مثل الخيول ومثل الدجاج والبط وغيرها مما ينتفع منه الناس، لكن بهيمة الأنعام هي الأشهر والأعظم والأكثر فائدة. قال تعالى فإذا جاءت الطامة الكبرى، يعني إذا جاء يوم القيامة، يعني والطامة يعني الشيء العظيم الذي يغطي غيره، والكبرى يعني العظمى. وسميت القيامة بهذا الاسم لأنها تضم كل شيء، يعني تعم الأشياء وتشملها، فيتغير الكون وتتغير أحوال الخليقة جميعا. يوم يتذكر الإنسان ما سعى، أي في هذا اليوم في يوم القيامة يسترجع الناس في ذاكرته، كل واحد يسترجع ما عمل من خير أو شر. وبرزت الجحيم لمن يرى، يعني أحضرت جهنم نسأل الله السلامة أمام الناس. وقد جاء في الحديث الصحيح أنه يؤتى بجهنم يوم القيامة لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك. والمعنى أن الملائكة المكلفين بالنار يبلغ عددهم 4,900,000,000 ملك. قال تعالى فأما من طغى، يعني تجاوز حده، سواء بالخروج عن الإسلام كالكفر أو الشرك، وهنالك طغيان ناقص ليس يعني كبيرا وهو المعاصي. ولا شك أن كثرة المعاصي لها نصيب من هذا الوصف السيء. وآثر الحياة الدنيا، يعني فضل المعيشة الحاضرة بما فيها من الشهوات والملذات والمناصب، فضلها على يعني ما يحصل في الآخرة، فلم يلتفت إلى ما أعد الله للمؤمنين في الآخرة. قال تعالى فإن الجحيم هي المأوى، يعني أن نار جهنم هي مرجعه وهي ما يصير إليه ولن يخرج منها هذا الكافر. قال تعالى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، هذا قسم آخر، هو القسم الآخر، وهو أولئك الذين يخشون ويخافون الوقوف أمام الله ويخافون الجزاء والحساب. ونهى النفس عن الهوى، جاهد نفسه وردها عن كل شهوة تخالف الشرع. والهوى يعني الميل والرغبة إلى ما تهواه النفس. فإن الجنة هي المأوى، الجنة دار النعيم أعدها الله لعباده الصالحين، وفيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، كما ورد ذلك في الحديث الصحيح القدسي. أسأل الله بمنه وفضله وكرمه أن يجعلنا ووالدينا والمسلمين من أهلها، إن ربنا جواد كريم. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.